بسم الله. تشاو تشاو الخوت، نهاركم مبروك. كي داير؟ لاباس؟ كلشي هاني؟ نتمنى راكم تكونوا بخير وعلى خير، صحتكم مزيانه ومستعدين باش نديرو فيديو جديد. اليوم الجو زوين، جو مبرع. كاع هاد الايامات اللي داز كان الجو بارد ديال بصح. وي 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 وي. الى اول مرة كتشوفني سميتي طارق، ولا عجبك الفيديو دير like، subscribe، خليك معايا. الاختراع ديال السنة هو هذا، بومب صغيرة وكدير بزاف ديال الحوايج. كنحماق على هاد بحال هاد اللعيبات هادو، كيعجبوني ما عرفتش علاش. ثاني احسن اختراع هو هاد اللعيبة هادي. قطعت هنا مخدة مريحة جدا. sac de couchage. المرة الأخرى تقريبا ما استعملتوش شي جوج ديال السيمانات دابا، غالبا ما كانش عليا ندير هذا الغلط هذا، mais ماشي مشكل. الخوت انا رجعت وقت الغداء، انا حطيت ال setup كامل، tente كاع الحوايج اللي غيخصوني، داكشي اللي غنصايب هنايا. عرفتي كاين واحد الهدوء واحد السلم. الناس اللي في المدينة بزاف، surtout المدن اللي تيكونوا كبار شوية بحال كازا، غتفهموا هادشي علاش نهضر. انك تمشي لشي بلاصة وفيها السكوع، احسن احساس هو هذا. ننقص شوية الهضرة. اول حاجة غنبدا بها هي غندير واحد العويفيه هنايا، غالبا قدامي هنايا، باش نبداو التاب الى كتاب. واو، هاد الماء بارد بزاف. اول حاجة غنديرو ندير واحد شوية الملحة، واحد شوية ديال التحميره، شوية ديال الكمون، بزاف ديال زيت العود. واه غالبا غتجي دجاجه فخمه. الثقة في النفس اللي عطاها الله، ما عرفتش منين كنجيبها الصراحة. غنزيدو شي دروسه ديال الثومه، عرفتوا الاخوان اش اكتشفت؟ ان خوكم ما عندوش شي فكرة شحال هاد الدجاج هذا غيبقى فوق العافية، واش 20 دقيقة، واش 30، واش 35. هو كما طلع غير خصنا ناكلو، حيت هذا هو العشاء اللي عندنا. اي العرض الله ما كونوا طيب، الله يستر عليك ما كوني واجدة، الله يرحم الوالدين. واو انتم الخوت، يا بسم الله. نقول لكم داكشي واش طاب نيت ولا غير الضحك. يا بسم الله. واو والله انا موهبة ضائعة. نوريكم. واو نخليكم مع واحد دقيقة ونقول لكم كي جا. اوه زعلوك، اقسم بالله ان انا ضايع، كل مرة كنزيد نكتشف انني ضايع. هادي في خاطركم الاخوان. خليني نقول لكم واحد الحاجة والله العظيم وما تسالوني حلوف، زعما من احسن الدجاج اللي كليت، الا ما كان زعما من احسن واحد فيهم، زعما حشمت الوالدة تقلق مني ولا شي حاجة. جا واعر. خوتي مساء الخير، نتمنى راكم تكونوا بخير وعلى خير وصحتكم مزيان. الفيديو ديال اليوم سهلة، نتمنى تكونوا دوزتوا واحد الوقيته اللي زوينة وديفوليتو شي شوية وخرجتوا من stress. الا عجبك الفيديو دير like، subscribe، follow me في الانستغرام، وحاول تفرج في هذا الفيديو هذا اللي غتلقاه هنايا، راه غالبا حتى هو غيعجبك. يا اخوان نهاركم مبروك، تشاو تشاو.